مؤتمر أبل القادم والتوقعات الأساسية منه، تقنية جديدة للدبابات وكمان واحدة ثانية للطيارات، وأمازون أكبر متجر معروف في العالم قاعد يساعد السلطات يتعرفوا على الناس بوجيههم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من التقنية والعلوم. نبدأها أول شيء بالروبوتات، ولما نتكلم على في مسلسل معروف اسمه ويست وورلد استخدم بعض روبوتات من شركة بريطانية مو معروفة بشكل كبير في الإعلام، ولكن الشركة البريطانية طلعت تصريحات ببعض النماذج والأجهزة اللي هي أصلا تشتغل عليها وموجودة في السوق، فتكلموا عن قدرتهم في إنشاء روبوتات للاستخدام في الأفلام. هذه الروبوتات فيها تقنيات متقدمة، من هذه التقنيات على سبيل المثال إنه أنت لما تقرب جنب الروبوت تلقائيا بيكون عنده زي البروكسيميتي سنسور، بيحس الناس اللي حوله بتجي بيروح يطالع عليك ويقدر يطالع ويسوي اي كونتاكت، فدائما يخلي عيونه في عيونك ويقعد يحاول يستوعب الكلام اللي انت تقوله. في مسألة ذكاء صناعي بالإضافة إلى الميكانيكية العالية في هذه الروبوتات ذي للاستخدام في الأفلام وأيضا في الأماكن العامة والأسواق، ويقدروا يربطوا الروبوت بشخص يكون موجود في قمرة قيادة بعيد عنه مئات الكيلومترات عادي. اللي في قمرة القيادة أيضا موجود عليه كاميرات تعرف على وجهه ويصير تعابير وجهه ترد بشكل تلقائي على الناس اللي تجي تتفاعل مع الروبوت، فيصير الروبوت موجود وانت تجي تسولف معاه، انت موجود او في شخص ثاني يقود هذا الروبوت بعيد عنه، تلقائيا نفس تعابير الوجه تنتقل للروبوت وانت اللي قاعد تحس انك تكلم واحد حقيقي. فلو لمسنا على نقطة سبق ذكرناها، جوجل سوت دوبلكس، ودوبلكس سواليفه حقيقية وهذول الروبوتات حقيقية 100% اشكالها. شو الوضع اللي قاعد يصير يا جماعة؟ وهل بالفعل حيكون في روبوتات تاخذ علينا كل وظائفنا ولا كيف؟ زي ما صار في الامارات عند المملكه العربيه السعوديه، صار اجتماع بين جمعيه حمايه المستهلك وهيئه الاعلام المرئي والمسموع عشان يناقشوا نفس سياسات الاعلان عند المشاهير. ولما تشوف شبكات التواصل الاجتماعي كلها اللي موجوده في المملكه العربيه السعوديه وكميه الاعلانات والزخم اللي موجود فيها من قبل المشاهير ما قصدي شيء، عشان القوانين تنظم الاعلانات بشكل افضل ويصير يتطلب الموضوع رخصه يطلعها نفس المؤثر، بحيث انه لو سوى اعلان يكون يتبع القوانين والارشادات في هذا الاعلان، ما يقعد يخبص ولا يقعد يلعب بارواح الناس ولا يقعد يسوق لك شيء ما يسوى او شيء ما حيفيد الناس او ما يكون مضبوط لهم. فقريبا حيكون في سن قوانين في المملكه العربيه السعوديه لاعلانات المشاهير، ننتظرها ونشوف على اساس انه نسجل على طول. شركه بوش طورت تقنيه جديده للحمايه في الدبابات. التقنيه هذه حتساعد الدبابات لو هي بتنزلق بتدحرج بتميل بسبب مثلا الارض او المواد الزلقه اللي موجوده على الارض، انه يرجع ويتوازن. طريقه التوازن بتكون بنفس نفاثات تطلع غاز، الغاز هذا يحاول يعيد توازن الدباب من جديد. التقنيه هذه من شركه بوش معروفه بالمعدات وبالصناعات حقات الاندستري الثقيله، وهذه التقنيه مفروض انها تيجي على الدبابات من يوم ما يبدا يعلن احد الصانعين بتبنيها بشكل كامل. فما حددت بوش متى حتكون التقنيه جاهزه ولا متى حتكون موجوده في الاسواق، ولكن كويس ما اتذكر جبنا خبر دبابات وامان في دبابات من زمان يعني. وفي تقنيه ثانيه على الدبابات ايضا لها في الاي بي اس، وهذه التقنيه برضو تساعد في النقط العمياء بحيث انه اذا انت قاعد تسوق الدباب تقود دبابك بشكل سريع في النقط العمياء، تلقائيا الاي بي اس يتفاعل مع تهدئه الدباب لو كان في شخص موجود في زاويه انت تبي تروح له. شيء كويس. نروح لتقنية ثانية المفروض انها تساند في الطيارات، ولكن اول شيء في بوينغ 777X، واحدة من اكبر الطائرات اللي المفروض حتصير موجودة في الرانويات قريبا. الى الحين ما في واحدة قاعدة تستخدم عالميا، والمفروض شركة بوينغ تطلع الطيارة هي زي 777-747 ولكن جدا كبيرة. مشكلتهم في الطيارة هذه دائما كانت الأجنحة وطول الوينج سبان، يعني طرف الجناح لطرف الجناح، هذه مسافة جدا كبيرة، فمو كل المطارات مهيئة أنها تستقبل هذا النوع من الطيارات. فهنا بوينغ ابتكرت طريقة جديدة وتقنية في نفس الأجنحة تخلي الأجنحة لو هبطت الطيارة تصفط. في العادة هذه التقنية موجودة في الطيارات الحربية ولكن مو موجودة في الطيارات المدنية، لأن الطيارات الضخمة المدنية أجنحتها لازم تكون صلبة ولازم تكون موثقة من ال FAA نفس المنظمة حقت الطيران، على أساس أنه تقلل من فرص أنه يصير شيء من انحناء الجناح وتطيح الطيارة وعليها 1000 آدم، يعني معليش. فالتقنية هذه من شركة بوينغ تم اعتمادها من ال FAA مؤخرا، وحتصير تمكن الطيارات من هبوط في أي مطار، ولا هبطت تصير تصفط الجناح وتستمر طبيعي في المتجر.
طيارات جديدة كمان تكلمنا عليها. فولكس واجن في عام 2016 طلعوا كونسبت، نموذج للسيارة كهربائية المفروض أنها حتتواجد في السوق لاحقا. أخيرا صرحت فولكس واجن أن السيارة حقت ID مفروض أنها تكون في الأسواق على عام 2019 وأنها بتكون مشابهة للسيارة نفسها، الكونسبت النموذج اللي تم الإعلان عنه في عام 2016 بشكل جدا كبير. فالسيارات الكهربائية أيضا من فولكس واجن بتجي. وهنا أروح لنقطة جدا رائعة مع السيارات الكهربائية. في مصنعين كثيرين قاعدين يصنعون سيارات كهربائية، ولكن قادة الصناعة ذي مؤخرا تسلا. فتسلا قاعدة تنزل سيارات كثيرة زي موديل اكس وغيرها، موديل 3، موديل اكس، هذه السيارات. بس لما دخلت شركات عالمية في هذه الصناعة وأبدعت فيها مثلا زي الجاكور آي بيس، الطلب المسبق على هذه السيارة فاق الطلب المسبق اللي صار على سيارات تسلا موديل 3 على سبيل المثال. فهذا يعني انه مهما كنت انت سويت تسويق كبير واعلان كبير على السيارات الكهربائية وتقنياتك، اللي لهم خبرة في هذا المجال وقوة وقدروا يبدعوا فيه زي جاكور، حيقدروا ينزلوا السيارات تتفوق على كل اللي جاء وقاعد يطلع في الاعلام يقول سياراتي قوية وسياراتي كويسة. فالاي بيس أكبر سيارة صار عليها طلب مسبق كهربائية من شركة جاكور، تفوقت على تسلا موديل 3. في استفتاء أنا الحلقة الماضية معليش كان صادم الوضع لما سألناكم تعرف أحد بدل من آيفون إلى سامسونج أو من سامسونج إلى آيفون؟ أكبر نسبة كانت ناس تقول نعرف ناس بدلوا من أبل إلى سامسونج، بدلوا من آيفونات مثلا إلى جالكسي. ف52% من الناس تخيلوا قالوا يعرفوا شخص زي كذا، وحوالي الربع فقط يعرفوا ناس بدلوا من سامسونج إلى آبل. كل النظامين لهم الاحترام والتقدير. وأيضا رائع أنه نشوف أنه في تغيير بالشفت. هذا زمان ما كان موجود بشكل جدا كبير. ايش قصدي في التغيير؟ انه ناس معاهم ايفون اول كانوا معصبين مره متعصبين على الايفون، اللي معاهم نوكيا مره متعصبين على النوكيا. الحين لقيت انه الناس تسعى لما يفيدها، فهي تغير الجهاز براحتها. المهم انه الجهاز يكون كويس، شاشته ممتازه، مقتنع بخصائص، ولا شغل لا غير وسوي اللي ابيه، وهذا الشيء الصح ممتاز. نروح الحين لاخبار الاي اي ونتكلم على امازون اللي اصلا هي اكبر سوق الكتروني صح، ولكن في لها اعمال ثانيه. فعندهم مركز الابحاث والتطوير، عندهم تقنيه طلعوها على مساله التعرف بالوجوه بشكل تلقائي. هذه التقنيه ساندت بعض الولايات اللي طبقتها وسمحت فيها انها تكتشف المجرمين. الموضوع بكل بساطة قمرة التحكم فيها أنظمة AI ذكية جدا، وهذه الأنظمة مزودة من مثلا أمازون. لما يصير واحد يمر قدام الكاميرا تتعرف الكاميرا تلقائيا على وجهه وتقارنها مع قاعدة البيانات اللي موجودة في نفس النظام. قاعدة البيانات مثلا في فلوريدا أو أوريغون حوالي ولا أورلاندو، ما أدري ظاهر أورلاندو. قاعدة البيانات اللي في أورلاندو على ما أظن هي حوالي 300 ألف شخص موجود فيها من مجرمين وناس مطلوبين وأشياء زي كذا. فيصير الشخص من يوم ما يمر على الكاميرا تلقائيا بيتم التعرف على وجهه مع قاعدة البيانات هذه. مسألة الأمان اللي موجودة أو السيفتي اللي حتصير معك شيء زي كذا جدا كبير. في حلقة ماضية سألناكم أنت تقر هذا الشيء، وأنه في نظام في الصين شغال بهالطريقة. أكثركم قال عادي ما عندي مشكلة إذا الموضوع يزيد أمن وأمان. ففعليا يمكن عادي تكون جوجل قاعدة تساند العالم بالتعرف على الوجه، ويمكن أيضا الحكومات الأخرى حتبدأ تستعين بجوجل. شيء لازم أوضحه، أمازون أمريكية وأمازون موجودة في أمريكا، فكل الناس اللي تتعاقد معاها أكثر الخدمات بتكون بيست في أمريكا. فأنت لو تثق فيهم في التعرف على الوجه ما أدري تشاركهم معلومات ولا لا. ايش رايكم في الموضوع؟ وقوانين جديده يمكن يتم تشريعها في المملكه المتحده متعلقه بالسوشيال ميديا، الاعلام الجديد اللي موجود عندنا. فعندنا اعلام جديد، وهذا الاعلام الجديد قاعد يصير في اخذ وعطاء وكثير اشياء سلبيه تصير على شبكات التواصل الاجتماعي، مثلا على سبيل المثال تويتر. فالمشرعين في بريطانيا قاعدين يقترحون قوانين جديده اذا ضبطت حتسوي امان اكثر على شبكات التواصل الاجتماعيه، وايضا تزيد مساله المراقبه على شبكات التواصل الاجتماعيه من الدوله. في قوانين طلعت في عام 2016 تم تشريعها. هذه القوانين تسمح نفس مزودين خدمات الانترنت انهم يشاركوا بيانات الناس وكل تاريخ التصفح واشياء زي كذا. فالموضوع مو بس انهم والله بيسووا امان، لا ايضا بتكون انت نوعا ما مراقب على الانترنت، وين ما رحت وين ما جيت ايش ما عملت. امورك طيبه اذا انت ما عندك حاجه قاعد تسوي ولا في شيء تخاف منه. طبعا ما عندنا شيء نسويه النت مبسوطين، ولكن هذول الناس اللي قاعدين يستخدموا النت باستخدام سيء حيكونوا مراقبين 100%. هذا في بريطانيا. هل موجود عندنا شيء في المنطقه العربيه زي كذا؟ اكيد، بس ما في داعي يطلعوا قوانين. في جلسة استماع لمارك زكربيرج في أوروبا كثير
من نفس نقدر نقول المشرعين في أوروبا أيضا متضايقين من مارك زكربيرج، وقاعدين يوجهوا له أسئلة جدا دسمة وقوية. أحد هذه الأسئلة كانت صادمة نوعا ما لما سأل مشرع ألماني نفس مارك، دحين مو فيسبوك صارت عملاقة بشكل كبير، وهذا الشيء يخوف إنه نخلي كل مقدار القوة هذا مع شخص واحد، فمو منطقي أكثر إنه نقسم فيسبوك وخدماتها وكل الأشياء اللي تسويها إلى مجموعة أشياء كثيرة. فرد أحد المسؤولين عن مارك زكربيرج وقال عادي يعني يكون كل القوة عند جهة واحدة. فمثلا لو جيت لقطاع السيارات ولقيت شركة سيارات متحكمة في كل سوق السيارات، هذا الشيء لن يمنعك أنت كمستخدم أنك تستخدم قطار ولا تستخدم طيارة تروح وتجي. ما حد جبرك يا أخي تجي تاخذ سيارة. فكانوا قاعد يقول ما حد جبرك يا أخي تجي فيسبوك، روح خدمات الثانية أمورك طيبة. فنوعا ما كان الرد يعني شوي غريب يعني، ولكن يظل ذكي. وايضا من زود الضغط اللي صار على مارك في نفس الجلسات شبهوه بانه هو سوى وحش. فيسبوك هذا وحش سواه مارك. اما لما نتكلم على نفس تاريخ بيل جيتس وستيف جوبز، فهم سووا شركات عملاقة خدمت الانسانية، بس فيسبوك ما خدم الانسانية. من قال لك؟ فيسبوك وصل ناس، جمع ناس، ربطوا ناس كثير ببعض. في مشاكل ولكن هذه ترجع للبشر واستخدامهم وتبنيهم لنفس هذه المنصات، بالإضافة إلى نفس الحكومات في أوروبا وأمريكا كيف قاعدين يستخدموا ويتعاملوا مع نفس فيسبوك. فإحنا نتكلم على الاستخدام والأداة جدا رائعة، اما نتكلم على انت استخدامك وكيف تمحور فيسبوك هذه مشكلتك انت. فليش قاعد ما ادري شفقت على مارك يوم قاعد يشوف الاخبار الكثيره عليه؟ حرام، سيبوا مارك بحاله. وشيء جدا جميل، تذكروا الاستفتاء اللي تكلمنا عليه سوي احد مسؤولين نوكيا على النوكيا اكس 6 وقال هو للناس ايش رايكم نجيبه للسوق العالمي ولا لا؟ ونص الناس تقريبا ما في الا 8000 واحد صوت. احنا سوينا تصويت والحلقه جابت يمكن 60-70 الف للحين الحمد لله وقت ما قاعدين نصور الحلقه دي. ف 52 او 56 اسف 56% منكم قال ما نبغى اكس 6. معكم حق، ما نبغى اكس 6 خلاص انتهى. هذا التصويت اللي كان. ونروح لاخبار الشركات والمنتجات. وريزر سوى مؤتمر اخيرا اعلنوا فيه عن سلسله جديده من نفس المنتجات او تبع لسلسله ماضيه اللي هي البليد والكور. نتكلم على لابتوبات قويه فيها معالجين انفيديا وفيها قوه جدا عاليه، وايضا نتكلم على ديسكتوبات مخصصه للجيمنج واكسسوارات بليد كثيره. فهنا جاء وقت استفتاء مهم. أجهزة الألعاب المتخصصة تهمكم أو يهمكم أكثر جوالات الألعاب المتخصصة؟ والمفروض أي المجالين هذه نسوي فيها محتوى أكثر. وإذا ما يهمك شيء الخيار الثالث. بنرجع لريزر. وريزر الإعلان هذا تكلم عن مجموعة أجهزة كثيرة. هذه الأجهزة تخدم قطاع اللاعبين، وأيضا نوعا ما اللابتوب حاولوا يخلوه بشكل رسمي أكثر، بحيث أنه يكون التوجه في ظنتي مو فقط لمحبين الألعاب ولكن أيضا لمحبين الأعمال الصعبة على اللابتوبات من جرافيكس وتصميم وفيديوز وما فيديوز واشياء زي كذا. فننتظر ونشوف النتيجه النهائيه وطريقه تسويقهم للاجهزه كيف حتكون. نروح لشركه فيفو اللي نوعا ما قاعده تبتكر اشياء ما حد توقعها وتطلعها بشكل سريع في السوق. ففيفو عندنا الجوال اللي هو الفيفو الاكس 21 البصمه في الشاشه، وان شاء الله نسوي لكم مراجعه اذا يهمكم هذا الوضع، اللايكات هي اللي تثبت. ولكن فيفو ايضا سوت مؤتمر واعلنت عن مؤتمر في 12/6. هذا المؤتمر من خلاله يقولوا حنطلع مستقبل الهواتف الذكيه، ونوعا ما لو شفتوا الفكره حقتهم حتعرفوا انها ذكيه جدا، اللي هي الكاميرا دي اللي تتخبى في الجوال يعني شفناها. ولكن اذا قدروا يحطوا كاميرا في الجوال وشاشه جوال الى الحواف كل شيء شاشه، ما في اي دقن ولا في اي نتوء او مأكول الجوال من فوق، يمكن بالفعل يكون هذا مستقبل الجوالات، وهذا التصميم اللي كثير من الجوالات حيروح له في المستقبل. هذا الشيء بيتأكد في مؤتمرهم القادم، وباذن الله بنغطي لكم المؤتمر. على سيرة المؤتمرات، في مؤتمر ابل بنتكلم عليه نهاية الحلقة، بنذكر لكم وش الاشياء الاساسية اللي يمكن تعلن في مؤتمر ابل WWDC المخصص للمطورين، وش الجهاز الجديد المتوقع يعلن عنه. ولكن اول خلينا نتكلم على الهوم بود. فمشكلة الهوم بود في السعر، وايضا في استخدام سيري وتبني سيري والنظام التكميلي اللي حيعطيك اياه سماعه. يعني اذا انت محب نفس ابل ميوزك فحتجيب لك هوم بود بتستانس بتنبسط ومعك ايفون. اما غير كذا ما نشوف انه في كثير ناس بيستفيدوا منه، واثبتتنا الحلقه الماضيه والاستفتاء اللي سويناه معاكم انه ما حد مهتم فيه، يعني ما حد ابدا مهتم فيه الهوم بود بالشكل كبير اللي نتوقعه. فهنا ابل قاعده تخطط لنسخه جديده من الهوم بود، يمكن تكون $200 فتقريبا نصف السعر حق النسخه الاولى، تكون اجمل من ناحيه التوفر وما حتكون ثقيله على الجيب. وشيء اتمنى شخصيا ان ابل تطور نظام سيري ويصل الى مستوى عالي زي الجوجل اسيستنت وبعض الشركات الاخرى زي الامازون ايكو. ولكن هالشيء متى يصير، متى ينحط على السماعات الجديده سواء تاكدت ولا لا،
ما ندري متى حيكون هالشيء بالضبط. وابل في جهه اخرى طورت 7 نانومتر بروسيسورز، نفس المعالجات بمنصه ال7 نانومتر. كل ما قلت الحجم او صغر الحجم حق النانومترز نعرف انه الكفاءه حقت المعالج تكون افضل، نقل المعلومات والبيانات والتحاليل والمعالجات تكون اسرع في المعالج، وبالتالي الجوالات اللي تبنى تكون اقوى. فالمعالج اللي هو الاي 12 يمكن يكون خليفه الاي 11 بايونيك، معالج الى الحين مثبت قوته بشكل كبير في الجوالات، هو اللي يجي في الايفون اكس. هذا المعالج الجديد فعليا بدأ تصنيعه مع شريكهم التايواني، والمفروض انه يكون موجود ومتوفر بشكل كبير مع اجهزه جديده حتعلن السنه دي. فاذا جت بالفعل 3 جوالات ايفون اكس نهايه السنه يمكن تحمل بشكل كبير هذا المعالج اللي هو الاي 12. حيصير في المؤتمر لنهايه السنه في شهر سبتمبر ياكدوا اسم المعالج وياكدوا كفاءته ويقولوا لنا مين اللي يقدر يضبط الامور حقت صناعته، لأنه الشركة التايوانية الحالة ما تقدر تسوي هذا الموضوع. ومين اللي عرض أنه كمان أنا أقدر أنتج لكم معالجات؟ سامسونج، لأنه سبق وسامسونج سوت لهم معالجات قبل كذا، وأكيد تقدر تسوي لهم الاي 12 تبدأ تبني لهم معالجات ال7 نانومتر. إن صح الاي 12 حيكون الايفون هذا يحمل أول معالج. ولكن أوكي، أكدت سامسونج أيضا أنها شغالة على نفس المنصة 7 نانومتر، وفي معالج حينزل هذه السنة على أحد هذه أجهزة هذه السنة يحمل نفس المعالج. فأكيد يعني إيش الجهاز المهم اللي بيجي هذه السنة إلا النوت 9. فإذا جاء النوت 9 يمكن يحمل معالج جديد من سامسونج يكون على منصة ال7 نانومتر. ساعتها يمكن سامسونج تسبق أبل، ننتظر ونشوف. مو الموضوع أنه سامسونج تسبق أبل، سامسونج تبغى يمكن تسبق أبل، ولكن يهمها أكثر تنتج لأبل، لأنه ساعتها حيكون الربحية أكبر إذا أنتجوا لهم معالجات والشاشات اوريدي. خلاص الآيفون الجديد برعاية سامسونج، بصناعة سامسونج، لا حد يزعل، بصناعة سامسونج. نروح للخبر الأخير عن WWDC، مؤتمر المطورين حق شركة أبل، والمفروض الكلمة الأساسية تكون في يوم 4 جون، يوم الاثنين 20 رمضان، ساعة تقريبا 8 بالليل، 8 بالليل، صلاة مغرب في بعض الدول، صلاة عشاء في بعض الدول. هذا هو المؤتمر حق المطورين، الكلمة الأساسية. نروح لهذا المؤتمر بإعلاناته، فالمفروض إنه يركز على نظام الاي او اس الجديد، يركز على الاي او اس 12 ومتى حيكون متوفر، أكيد مع الايفون الجديد، ولكن وش الخصائص الجديدة اللي بيجيبها. أيضا بنتكلم عن نظام الماك او اس والأشياء الجديدة اللي حيكون موجود فيها، وإيش حيكون اسم النظام الجديد هذا، بالإضافة إلى بعض المنتجات اللي نتوقع تكون جديدة زي الماك بوك جديد ولاين جديد يطلعوا فيه، وأيضا تحديثات على المنظومة المتكاملة اللي موجودة في الأجهزة حقتهم من آيبادات وأجهزة كمبيوتر، وأيضا نظام أنظمة تشغيلية. السماعات يمكن يطلعوا لها تحديث. الجوالات الاي او اس ابدا لا تفكر انه حيكون في ايفون جديد الا اذا كان الجوال حق الايفون اس اي 2 اللي طلع بالتسريبات كثير وتكلمنا عليه كثير. فهذه كلها يبغانا ننتظر ونشوف ونتاكد في المؤتمر، ولكن المؤتمر هو مخصص للمطورين. ما احنا رايحين ماني بحاضر المؤتمر هذا، رمضان وما رمضان، بالاضافه الى حتى الدعوه ما جتنا، فلا خلاص حضرنا مرتين WWDC امورنا زي الفل، اللهم لك الحمد. فالمفروض نركز على المحتوى الحين ونشوف وش اللي بالفعل بيكون شيء جديد في هذا المؤتمر. الشيء المحزن انه الى الحين ما تاكد اي حاجه عن تجديدات او تحديثات في سيري وفي منظومه الاي ار من نفس ابل. اتمنى هالكلام يتغير في المؤتمر، واتمنى انكم تتمنوا هالشيء معانا. نهايه الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.